علق الدولي أشرف حكيمي نجم المنتخب المغربي على خسارة منتخب بلاده أمام فرنسا في المباراة اللي جمعت بينهم يوم الأربعاء على ملعب البيت في نصف نهائي كأس العالم قطر 2022. وفاز منتخب فرنسا على المغرب بهدفين دون رد. وقال أشرف حكيمي: لم ندخر جهدا من أجل تحقيق حلم هذا الفريق وحلم المغاربة وكل من ساندنا. الحلم انتهى في دور نصف النهائي، لكن لا يمكن ألا أن نكون فخورين بما حققناه في هذا المونديال. لقد قاتلنا حتى النهاية وخرجنا برأس مرفوع. سنستمر في العمل وفي بذل كل جهدنا من أجل هذا الوطن. وفي ذات السياق كان النجم الفرنسي كيليان مبابي قد وجه رسالة مواساة إلى زميله في باريس سان جيرمان المغربي أشرف حكيمي بعد خروج أسود الأطلس على يد الديوك من الدور نصف النهائي في مونديال قطر 2022. وشارك مبابي عبر صفحته الشخصية على مواقع التواصل الاجتماعي صورة بتجمعه بحكيمي بعد نهاية اللقاء لحظة حديثهم مع بعض وتبادل القمصان، وعلق عليها وقال: لا تحزن يا أخي، الجميع فخور بما فعلته، أنت صنعت التاريخ يا أشرف.